بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الهادي الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع حضراتكم الدكتور حسن عبادي. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن موضوع بمناسبة إن إحنا داخلين على فصل الشتاء. هنتكلم عن السعال. الكحة عندنا بتنقسم نوعين، يا إما كحة جافة أو كحة مصاحبة للإفرازات اللي هي البلغم. بالنسبة للكحة الجافة دي بتكون من الجزء العلوي من الجهاز التنفسي، وتحديدا من القصبة الهوائية، ودي بتسبب عندي احتقان في الزور وصعوبة في البلع، وبتزيد قبل النوم، بتزيد معايا قبل النوم. دي بالنسبة للكحة الجافة. يبقى الكحة الجافة هي بتكون من الجزء العلوي من الجهاز التنفسي، الجزء العلوي من الجهاز التنفسي، وتحديدا في جزء القصبة الهوائية، الجزء ده. وده دايما غالبا بيحصل فيه التهاب، وبيبقى فيه عندي صعوبة في البلع. لو حصل عندي صعوبة في البلع طبعا، عشان تبقى الصورة واضحة، ان احنا العلاج الطبيعي بيبقى، او علاج الاعشاب الطبيعية بيبقى علاج تكميلي. فلما يحصل فيه عندي في الكحة الجافة ان في صعوبة في البلع عندي، اي حصل احتقان في الزور، باخد معاه مضاد حيوي. العلاج اللي احنا هناخده اللي هو متخصصين فيه بالنسبة للأعشاب، هناخد تركيبة بتتكون من ملعقة عسل نحل أسود، يا ريت يكون عسل نحل أسود نقي، يعني من مصدر موثوق بيه، وهندوبها في كوباية مية دافية، وهنضيف عليها نص ليمونة، وهنشربها مرتين في اليوم. إن شاء الله خلال 3 أيام هتروح من عندي الكحة خالص. تركيبة مرة تاني للسعال الجاف، هنجيب ملعقة عسل أسود وندوبها في كوباية مية، ونضيف عليها نص ليمونة، كوباية مية دافية، ونضيف عليها نص ليمونة، ونشربها مرتين في اليوم لمدة 3 أيام. إن شاء الله هتروح الكحة مني نهائيا. بالنسبة للجزئية اللي هي حدوث احتقان في الزور وصعوبة في البلع، دي هنضطر ناخدها مضاد حيوي عشان تبقى الصورة واضحة. احنا علاجنا علاج تكميلي، لكن العلاج الأساسي إن أنا هاخد مضاد حيوي قوي عشان يعالج الاحتقان اللي هو في الزور، والعلاج بتاعنا هيكمل إن شاء الله ويقضي على السعال نهائيا. ده بالنسبة للجزء الأول. الجزء الثاني الكحة اللي هي مصاحبة لوجود إفرازات، يعني في بلغم في الصدر. طب البلغم ده بيكون نوعين. البلغم يا إما بيطلع مع الكحة، أو بيبقى ساكن موجود في الصدر عندي وفي صعوبة في خروجه، والمريض في الحالة دي بيتعمد إن هو يكح عشان يطرد البلغم. عشان نخلي بالنا في نوعين في حتة وجود البلغم، في نقطة وجود البلغم دي في نوعين، يا إما البلغم بيطلع مع الكحة، أو البلغم ساكن فالمريض بيتعمد إن هو يكح عشان يخرج البلغم الموجود فيه، ودي طريقة خطأ. الطريقة اللي احنا هنستخدمها، هندي حاجة لتهدئة السعال عشان السعال يبطل، وبعدين التركيبة بتاعتنا ان شاء الله هتدوب البلغم وهينزل في البراز. تمام. التركيبة بتاعتنا هنجيب ربع ملعقة ينسون، ونضيف عليها ربع ملعقة زنجبيل، ونضيف عليهم كوب ماء مغلي.